نبتدي النهارده مع تاريخ الأندلس من البداية. اللي هنبتدي نحكي فيه هو عصور القوة، وبعد كده لما نخلص عصور القوة هنبتدي نحكي عن عصور الضعف اللي أدت في الآخر لسقوط الأندلس. كان الفتح الإسلامي لشبه الجزيرة الأيبيرية اللي هي دلوقتي أسبانيا ضروري جدا للمسلمين، وكان امر طبيعي حسب الخطه اللي اتبعها المسلمين في فتوحاتهم، وهي تامين حدودهم. وعشان كده كانت الخطه الطبيعيه للقائد موسى بن نصير وجيشه بعد فتح شمال افريقيا هي فتح الأندلس. دخل الإسلام الأندلس سنة 92 هجرية، واستمر حكم الإسلام فيها لحد سنة 897 هجرية بما يعادل 8 قرون. ونيجي بقى لسبب تسمية شبه جزيرة أيبيريا بالأندلس، وده يرجع لقبائل الفاندال اللي كانت من القوط الغربيين اللي سكنوا المنطقة دي. فالمسلمين أطلقوا على الأرض اسم القبائل اللي كانوا ساكنينها، فسموها مرة فانداليسيا، ومع الأيام اتحرفت لأندلسيا وبعد كده للأندلس. والبداية معانا ازاي خطرت الفكرة للمسلمين ان هم يفتحوا الأندلس. ترجع فكرة فتح الأندلس قبل العصر الأموي بكتير، بترجع لعصر الخليفة الراشدي عثمان بن عفان رضي الله عنه وارضاه. أول واحد فكر فيها كان عقبة بن نافع سنة 63 هجرية لما فكر إنه يعبر المضيق لأسبانيا، لكن التنفيذ الفعلي كان في عهد الخليفة الأموي الوليد بن عبد الملك بعد ما اتكلم في خطة الفتح مع قائده على شمال أفريقيا موسى بن نصير. تعالوا نتكلم عن سيرة قائدنا موسى بن نصير. اتولد موسى بن نصير في عهد خلافة سيدنا عمر بن الخطاب سنة 19 هجرية. يقال انه اتولد في قرية اسمها كفر مترا في بلاد الشام. اتربى في وسط متأصل بأمور الحروب الجندية، والمهم هنا نشأته اللي كانت مع أبناء الخلفاء الأمويين زي مروان بن عبد الملك، وده كان من أهم العوامل اللي مهدت له طريقه المستقبلي. وبعد ما تناقش موسى بن نصير مع الوليد بن عبد الملك، وافق الوليد بن عبد الملك. بعت موسى بن نصير واحد من ضباطه للأندلس وكان اسمه طريف بن مالك المعافري، وكانت معاه قوة صغيرة وصلت الساحل الجنوبي لأسبانيا. مهمتهم كانت استطلاعية، وده كان سنة 91 هجرية. نزل طريف في جزيرة بالوماس وقدر انه يسيطر على الجزيره ويغتنم منها غنايم كتير جدا. الحمله دي اقنعت موسى بن نصير بضعف سيطره قبائل الفاندال على الحدود الجنوبيه لشبه الجزيره الايبيريه. وفي سنه 92 هجريه ارسل موسى بن نصير حملة عسكرية تعدادها 7000 جندي تحت قيادة طارق بن زياد. والمعروف عن طارق بن زياد انه كان امازيغي مغربي، وكان ابوه اسلم وقت فتح عقبة بن نافع للمغرب. كان عسكري شاطر وقائد ممتاز، وكان متحمس دايما لنشر الاسلام. بدأ طارق انه يجهز للعبور وبنى سفن كتير عشان تساعده في الوصول للساحل الجنوبي لاسبانيا. قدر طارق انه يعبر المضيق ونزل في الجزيرة الخضراء وسيطر على الجبل اللي اتسمى باسمه بعد كده. فضل يتقدم بجيوشه لحد ما وصل لبحيرة خندة في غرب الأندلس، وجاله خبر ان الإزريق ملك قبائل الفاندال حشد له 100,000 جندي، فبعت يطلب المدد من موسى بن نصير اللي أمده ب5000 جندي. كده كان تعداد جيش المسلمين 12,000 جندي ضد 100,000 جندي من قبائل الفاندال. اتقابل الجيشين في منطقة وادي لكة سنة 92 هجرية، وهنا كسب المسلمين المعركة بعد ما دامت 8 ايام، وانسحب الإزريق بجيشه. ولحد النهارده الاسبان بيلوموه في تاريخهم انه انسحب من معركة وادي لكة. وسنة 93 هجرية كان طارق بن زياد وصل لطليطلة وقرطبة وفتحهم وخلاهم تحت الحكم الإسلامي، وكمل في طريقه بعد كده وفتح شزونة وألبيرة. وده شجعه انه يكتب لموسى بن نصير ويقول له ويحكي له على فتوحاته وانتصاراته. وهنا قرر موسى بن نصير انه يعبر الاندلس بنفسه سنه 93 هجريه. وقدر موسى بن نصير بجيوشه انه يفتح حته مدن زي كرمونه واشبيليه ويدخل مدينه مرده بالصلح. وصلت فتوحات موسى بن نصير لحد ما وصل برشلونه في الشرق، وقادش في الجنوب، وجلايقيه في الشمال الغربي. واخيرا اجتمع موسى بن نصير وطارق بن زياد في مدينه طلبيره عشان كل واحد يقيم انجازاته في خطه الفتح وايه هي خطتهم المستقبليه لغزو الاندلس. وقدروا بجيوشهم المشتركه انهم يفتحوا مدينه ساراكوستا. وقدر موسى بن نصير يخترق الجبال اللي كانت بين اسبانيا وفرنسا ويسيطر على ولايه سبتمانيا، وفضل ماشي في طريقه لحد ما وصل لمدينه ليون. في الجانب الاخر طارق بن زياد كان ماشي بجيشه ومكمل فتوحاته. في الوقت ده جالهم امر من الخليفه الاموي انهم لازم يوقفوا فتوحاتهم ورجعوا لدمشق فورا. المؤرخين قالوا ان ربما الخليفه الاموي خاف على المسلمين وقتها من كثره الفتوحات في المنطقه دي. بس موسى بن نصير قبل ما يرجع للخليفه الاموي كان معين ابنه عبد العزيز والي على الاندلس. ولازم نعرف من كل الحكايه اللي حكيناها دي ان موسى بن نصير وطارق بن زياد سيطروا على الاندلس ب30
1000 جندي فقط، والمسلمين نفسهم كانوا عارفين ان عددهم قليل بس ايمانهم بالله كان اشد. ومن الامور اللي ساعدت في نشر الاسلام في شبه جزيره ايبيريا ما كانتش الفتوحات الحربيه بس، ده كمان الاسلام انتشر بسبب حسن الاخلاق والمعامله اللي شافوها اهل البلاد من الفاتحين المسلمين. وننتقل بحكايتنا لفصل تاني من فصول القوه في تاريخ الاندلس، وهو عهد الولاه. قائد المرحله دي كان اسمه عبد الرحمن ابن عبد الله الغافقي من قبيله غافق اليمنيه، اطلقوا عليه في التاريخ لقب ابو سعيد وامير الاندلس. في الاول سافر الافريقيه اللي هي تونس حاليا، وبعد كده سافر لدمشق، وبعد كده تاني رجع للمغرب. وهو في المغرب تواصل مع موسى بن نصير وابنه عبد العزيز ايام اقامتهم في الاندلس. تولى حكم الشاطئ الشرقي في الاندلس، وبعد ما اتقتل امير الجيوش السمح بن مالك راح الغافقي الاربونه وانتخب المسلمين امير عليهم، وبعد كده اتعزل من الولايه وصالح عنبسه بن سحيم لحد ما جه هشام بن عبد الملك سنه 112 هجريه عينه والي على الاندلس، وبكده يكون عبد الرحمن الغافقي سابع الولاه اللي حكموا الاندلس. قدر انه يقضي على النزاعات القبليه ويجمع الكل تحت حكمه، وكان تجرده من العصبيه القبليه هو سبب كبير جدا في نجاحه، انه قدر يسيطر على كل القبائل اللي تحت رايته. قدر يوصل بجيوش العمق فرنسا، الا انه اتهزم وقع شهيد في معركه بلاط الشهداء قدام شارل مارتل سنه 114 هجريه. ودي المعركه اللي اتقال عنها من المؤرخين ان المسلمين لو كان فازوا فيها كان زمان القران النهارده بيتقري في باريس. ولسه مستمرين مع عصور القوه في تاريخ دولة الأندلس الإسلامية، وهنبتدي في حلقتنا النهاردة بمرحلة الإمارة الأموية وبداية الكلام مع صقر قريش. عبد الرحمن الداخل أو صقر قريش ليه حكاية تانية خالص لوحده. عبد الرحمن ابن معاوية ابن هشام ابن عبد الملك مؤسس الدولة الأموية في الأندلس. اتولد عبد الرحمن سنة 113 هجرية في عهد خلافة جده هشام ابن عبد الملك. مات أبوه وهو عنده 5 سنين، اتكفل جده لتربيته وكان عبد الرحمن من أحفاده المفضلين. وذكر بعض المؤرخين إن واحد من بيت الإمارة الأموية وصلته نبوءة إن نهاية الدولة الأموية على إيد عدو جاي من الشرق، إلا إن فتى أموي هيعيد إقامتها تاني في الأندلس. ولما الراجل ده شاف عبد الرحمن بن معاوية اتأكد إن هو ده الفتى اللي مقصود بالنبوءة. وبعد ما سقطت الخلافة الأموية على إيد العباسيين فضل الولاة العباسيين يتابعوا الأمراء الأمويين ويقتلوهم، لأنهم بطبيعة الحال كانوا خايفين إن الأمويين يحاولوا يستردوا حكمهم تاني. حملات القتل الممنهجة دي خلت قطاع كبير من الأمراء الأمويين إنهم يستخبوا ويتداروا عن الأنظار. ولما حس العباسيين بكده طلعوا إشاعة إنهم ادوا الأمان لكل الأمراء الأمويين وندمين على اللي عملوه معاهم. في مرة اجتمع 70 فرد من البيت الأموي في مكان، وكان من ضمنهم أخ من إخوة عبد الرحمن بن معاوية اسمه يحيى. ولما عرف العباسيين باجتماعهم ده دخلوا عليهم وقتلوهم واحد واحد. ولما عرف عبد الرحمن بن معاوية باللي حصل ده خد نفسه وأهل بيته وهرب بيهم على قرية بجانب نهر الفرات. وفي وقت ما هو مستخبي في القرية دي جاله مرض الرمد في عينيه واضطر انه يقعد في بيته في أوضة ضلمة ما يخرجش منها أبدا. وهو قاعد في بيته دخل عليه ابنه سليمان اللي كان عنده 4 سنين مفزوع وبيعيط. المنظر ده قلق عبد الرحمن بن معاوية وعرف ان العباسيين دخلوا القرية براياتهم السوداء، ودخل عليه اخوه الصغير في السن وقال له على الخبر ده ان العباسيين وصلوا القريه وبيدوروا عليه. قرر انه يلم حاجته ويهرب بسرعه هو واخوه، بس للاسف عبد من عبيده وشى عنه للعباسيين. وصل عبد الرحمن بن معاويه لنهر الفرات وما كانش قدامه غير انه يوصل للناحيه الثانيه من النهر، والا هيلحقوا فرسان العباسيين ويذبحوه. وفعلا خد النهر عوم هو واخوه لحد ما وصلوا لوسط النهر، سمعوا واحد من فرسان العباسيين بينادي عليهم انه اداهم الامان، فقرر اخوه انه يرجع. وفعلا رجع لفرسان العباسيين وذبحوه قدام عينين عبد الرحمن بن معاويه اللي كمل وهرب، وقدر بمساعده اخته والفلوس اللي اديتها له والجواهر انه يوصل لمصر، ومن مصر يكمل لشمال افريقيا، ومن شمال افريقيا يوصل للاندلس. الحكايه ما خلصتش لحد هنا. في شمال افريقيا كان في حاكم اسمه عبد الرحمن الفهري. عبد الرحمن الفهري لما عرف اللي حصل لدوله الامويين خد شمال افريقيا وقال لك استقل بيها وابقى انا الحاكم بتاعها. وعلشان يامن حكمه اي امير اموي كان بيظهر عنده هربان من العباسيين كان هو بيقتله ويخلص عليه. وفضل عبد الرحمن بن معاويه ينتقل من مكان لمكان لمده 5 سنين. وفي سنه 136 هجريه بعت الخادم بتاعه لموالي بني اميه في الاندلس وطلب منهم المسانده والتمهيد لدخوله لحكم الاندلس. وفعلا وقف جنبه عبد الله بن عثمان ويوسف بن بخت، وعرضوا الامر على واحد اسمه الصميل بن حاتم اللي خاف على نفسه وقال لك لا يا عم انا كده زي الفل. الوضع في الاندلس وقتها كان بيغلي
والنزاعات كانت على اشدها بين القبائل المضريه واليمنيه. ولما عرفت القبائل اليمنيه بامر عبد الرحمن بن معاويه رحبوا بيه جدا، وكان عندهم امل انه ياخد بطارهم من القبائل المضريه. وصل عبد الرحمن بن معاويه للاندلس سنه 138 هجريه، وبدا في رحله حكمه للاندلس، وده ما كانش بالسهل. بعد ما دخل الاندلس اتخذ من حصن طرش مركز لتجمع انصاره. عرف يوسف الفهري بتجمع عبد الرحمن بن معاويه وانصاره، وعرف ان حاكم البيره ما قدرش انه يفرقهم. وهنا نصح الصميل يوسف الفهري انه يعد جيش ويقابل عبد الرحمن وانصاره، اللي بالتالي كون جيش هو كمان وراح عشان يقابل يوسف الفهري. قدر عبد الرحمن بن معاويه انه يخضع كل المدن اللي قابلها لحكمه لحد ما وصل لاشبيليه اللي بايعوا اهلها على الحكم. دلوقتي عبد الرحمن الداخل معاه 3000 جندي، حاول بيهم انه يباغت الفهري ويستولي بيهم على قرطبه. وفعلا الجيوش اتقابلوا على بعد 45 ميل من قرطبه، بس ما كانش بيفصلهم الا نهر، وكل جيش كان واقف على ضفه من ضفاف النهر. حاول الفهري معاه انه يجيبوا يمين يجيبوا شمال، هديك فلوس، هجوزك هنومه. وعبد الرحمن بن معاويه دماغه الف سيف، هحارب يعني هحارب، خصوصا بعد ما اثر خالد بن يزيد اللي كان واحد من رسل الفهري، ولما راح يبلغوا رساله الفهري كلمه بطريقه ما عجبتوش. وفي واحده من الليالي كده عبد الرحمن بن معاويه قال لك اتسحب بجيشي وادخل لقرطبه، بس يوسف الفهري عرف بالامر ولحقه هو كمان. اتقابل الجيشين يوم عيد الاضحى سنه 138 هجريه. في المعركه طلعت اشاعه ان عبد الرحمن بن معاويه راكب حصان رهوان علشان يهرب بيه وقت ما يحس انه هيتهزم. عبد الرحمن بن معاويه برضه ما كانش سهل، وكان ذكي شغل دماغه. لما عرف الاشاعه دي نزل على حصانه وركب بغل عيانه، وبالمنظر ده قدر يقنع جنوده انه في وسطهم ومش هيهرب. وفعلا انتصر عبد الرحمن بن معاويه على يوسف الفهري ودخل قرطبه وبايعوا اهلها. وبعد الهزيمه هرب الفهري لطليطله اللي كانت تابعه ليه وقتها، وكون جيش وكلم حليفه الصميل اللي كون جيش بدوره، واتجهوا الاثنين بجيوشهم للبيره. وكانت خطتهم انهم هيخرجوا عبد الرحمن بن معاويه خارج مدينه قرطبه، وقبل ما يخرج هو هيسيب مجموعه من الجنود علشان يحموا المدينه. فيروح عبد الرحمن بن يوسف الفهري لقرطبه ويقضي على الحاميه الصغيره دي، وده اللي حصل فعلا واثر قائد الحاميه. ولما عرف عبد الرحمن بن معاويه باللي حصل رجع للمدينه مره ثانيه. فهرب عبد الرحمن الفهري من المدينه وخد معاه قائد الحاميه اللي اسره اللي هو كان اسمه ابي عثمان. فرجع تاني عبد الرحمن بن معاويه بجيوش لمدينه البيره، وقدر انه يحاصر الصميل والفهري. فطلبوا منه الصلح مقابل انهم يعترفوا بامارته ومش هيدخلوا معاه في اي نزاع على الحكم، بس المهم انه يامنهم على نفسهم واموالهم واهلهم، وكمان يامن حلفائهم اللي هيعيشوا معاه في المدينه وهيسكنوا معاه وهيكونوا تحت رعايته. عبد الرحمن الداخل قال لهم امين، بس انا عندي كام شرط. اولهم يا عم يوسف سلمني ولادك الاثنين عبد الرحمن وابو الاسود، هيكونوا رهاين كضمان لولائك ليا، واضمن انك ما تعملش اي حركه قرعه. وتاني شرط انك يا عم يوسف تفرج عن ابي عثمان وافرج لك عن الرسول بتاعك خالد بن زيد. تم الصلح سنه 140 هجريه، وقعد يوسف بن الفهري في قصر اسمه قصر الحر، واقام الصميل في بيته، واكرمهم عبد الرحمن بن معاويه اخر كرم، وعاملهم احسن معامله. ما فاتش سنه الا انصار يوسف الفهري حاولوا يسخنوه على انه يعمل انقلاب تاني على عبد الرحمن بن معاويه. هرب الفهري لمدينه مرده سنه 141 هجريه، وكون هناك جيش من اهلها. ولما عرف عبد الرحمن بن معاويه ان الفهري هرب جاب الصميل من قفاه وقال له اقعد انت جنبي هنا عشان ما تعملش حركه كده ولا كده. في الاول خرج يوسف الفهري بجيشه لاشبيليه وحاصرها، وبعد كده فك الحصار وراح يقابل جيوش عبد الرحمن بن معاويه. بس ولي اشبيليه كان ناصح، قام جاي خارج بجيوشه ورا جيوش الفهري ولحقه. وقبل ما يوصل لجيوش عبد الرحمن بن معاويه كانت جيوش اشبيليه قضت على جيوش يوسف الفهري اللي سابهم وهرب لطليطله. بس ما لحقش يوصل لطليطله لان عبد الله بن عمر الانصاري لحقه وقطع راسه وبعتها لعبد الرحمن بن معاويه. امر عبد الرحمن بن معاويه انه يقتل ولاد الفهري اللي محبوسين عنده، وكمان قتل الصميل، وبكده قدر يسيطر على كل النزاعات اللي واجهته في اول حكمه. حصل كام ثوره تانيين كده بس قدر ان هو يسيطر عليهم، والثوره اللي حكيناها دي كانت اهم ثورات لانها كانت اول مشكله واجهته في اول حكمه. ونيجي بقى نحكي عن الخطر الخارجي. مدينه برشلونه كان بيحكمها واحد اسمه سليمان الاعرابي، ومدينه ساراكوستا كان بيحكمها واحد اسمه ابن يحيى الانصاري. الاثنين اتفقوا وقال لك احنا نعمل ثوره على عبد الرحمن الداخل. بعت لهم جيش تحت قياده واحد اسمه ثعلبه ابن عبيد، بس اتهزم جيش ثعلبه ووقع ثعلبه في الاسر. وهنا استنجد الاعرابي والانصاري بشارلمان ملك فرنسا واستعانوا بيه ضد عبد الرحمن الداخل. وافق شارلمان ان هو يعدلهم، وفعلا عدلهم وخد كل المدن في طريقه لحد ما وصل لساراكوستا
وقال لك انا عايز المدينه دي كمان. استقبلوا حليفه الاعرابي بس الانصاري رفض انه يسلم المدينه. شارلمان انتهز الفرصه، قال لك انا معايا جيوشي فهحاصر ساراكوستا، بس ما قدرش يفتحها واتدبر له كمين دمر له نص جيشه. قال لك ما بداش، انا راجع لبلدي، وخد معاه الاعرابي حاكم برشلونه لانه هو اللي كان ورطه في الامر. بس الانصاري ما سكتش، فضل ماشي ورا جيش شارلمان لحد ما فك اسر الاعرابي. وتمر الايام قام جاءت الاعرابي هو كمان. عبد الرحمن بن معاويه في الوقت ده كله كان قاعد ومستني، ولما حصل اللي حصل ده سنه 165 هجريه قام جاي محاصر بجيشه ساراكوستا هو كمان. فالانصاري دخل مع عبد الرحمن بن معاويه في مفاوضات، وقال له يا عم فك الحصار وخد ابني سعيد عندك كرهينه. عبد الرحمن بن معاويه قال له امين، وفك الحصار ومشي. بس بعد يوم واحد بس هرب سعيد ورجع لابوه مره ثانيه. فابن يحيى الانصاري رجع وعمل انقلاب تاني، فرجع له عبد الرحمن الداخل وحاصر المدينه كمان مره. بس اهالي ساراكوستا المره دي كانوا زهقوا، وقال لك ايه يا عم، هو مفيش حد بيتحاصر غيرنا ولا ايه؟ فاهل المدينه قبضوا على ابن يحيى الانصاري وسلموه لعبد الرحمن الداخل، قالوا له اهو يا عم. فعبد الرحمن بن معاويه خده وقتله ورجع بجيشه على قرطبه. بعد كده استقرت الامور لعبد الرحمن الداخل لحد ما مات. اتوفى عبد الرحمن الداخل سنة 172 هجرية بعد ما استقر تحت حكمه الأندلس كلها، وسلمها بعد كده لابنه هشام الرضا. هشام الرضا ابن عبد الرحمن الداخل اللي كان لقبه هشام الأول. اتعرف عنه تواضعه وورعه وتدينه، وفي عهده اتغير مذهب الأندلس من مذهب الإمام الأوزاعي لمذهب الإمام مالك. وفي عهده الأوضاع الداخلية كانت هادية نسبيا بسبب قدرة سيطرته على زعماء القبائل، وده اللي خلاه يستكمل مسيرة الفتح في الشمال. حارب الأسبان في ولاية استرقة، وأرسل حملات صيفية لولاية سبتمانيا في جنوب فرنسا. اتوفى هشام الرضا سنة 180 هجرية وخلفه ابنه الحكم. أما الحكم ابن هشام اللي كان على خلاف أبوه كان بيحب الرياضة والطرف والصيد، وكانت حاشيته متكبرة على الشعب، وكان بيعامل الشعب بطريقة قاسية جدا. وفي عز ما هو قاعد في قصره منتخ أو كان بيضرب سبرنتات في حديقة القصر، هاجم شارلمان على برشلونة سنة 190 هجرية وخدها تحت حكمه، وبرشلونة بعد كده بقت شوكة في ظهر المسلمين. أما الواقعة الثانية كان اسمها ثورة الربض، وثورة الربض دول كانت عبارة عن مجموعة من الفقراء والشيوخ احتجوا على تعامل الحاكم معاهم، لكن الحكم ابن هشام ما عجبوش الكلام ده واتعامل معاهم بشكل قاسي غير مسبوق في تاريخ الأندلس. فحرق بيوت الثوار اللي اضطروا ان هم يرجعوا ينجوا باهاليهم، وبعد كده طردهم من جنوب الاندلس. وسنه 208 هجريه مات الحكم ابن هشام، بس قبل ما يموت كان ندم على اللي عمله في ثوره الربض. تولى بعده ابنه عبد الرحمن الثاني بشكل سهل وسلس من غير اي نزاعات او ثورات على الحكم. عبد الرحمن الثاني كان يعتبر شبه جده مش شبه ابوه، ما كانش حابب نظريه الحاكم المطلق، وكانت خلفيته الدينيه بارزه في البلاط الاندلسي، وانعكس الكلام ده على حياه الشعب الاندلسي. وفي عهده اتحولت الاندلس لدولة إدارية وعسكرية عظيمة. الشعب نفسه بدأوا يبنوا القصور، وقرطبة كانت أجمل مدينة في مدن أوروبا، وده كله بسبب الحكم العادل لعبد الرحمن الثاني. وكمان إنه عمل حاجتين، قلل الضرايب على الشعب وعمل حاجة اسمها ديوان المظالم، الشعب من خلاله يقدر يشكي اي رجل من رجال الدوله. وفي عصره كانت اول مواجهه ما بين دوله الاندلس وقبائل الفايكنج، قدر انه يتصدى ليهم وانشا البحريه الاندلسيه اللي قدرت انها تسيطر على جزء من المحيط الاطلسي وعلى الحوض الغربي للبحر الابيض المتوسط، ولدرجه انه كان عنده اسطولين، اسطول في البحر الابيض المتوسط واسطول في المحيط الاطلسي. مات عبد الرحمن الثاني سنه 238 هجريه، وتصنف فتره حكمه بازهى عصور الاندلس من حيث الرخاء والعمران والهدوء والاستقرار. ونيجي بقى لمؤسس الخلافه الامويه في الاندلس، واللي بسببه انتقل حكم الامويين في الاندلس من مسمى الاماره لمسمى الخلافه، ده غير انتصاراته اللي حققها في ممالك الشمال واللي اجبرتهم على انهم يدفعوا له الجزيه. الامير عبد الرحمن ابن محمد ابن عبد الحكم، وكانه مقدر ان اعظم الخلفاء اللي يحكموا الاندلس معظمهم كان اسمهم عبد الرحمن، كان ليه كذا اسم في التاريخ، اولهم عبد الرحمن الثالث. اتولى حكم الاندلس بعد جده وهو عنده 21 سنه. الظروف كانت صعبه في الاندلس في الوقت ده لدرجه ان اعمامه تخلوا ليه عن الحكم وقالوا له روح انت طريق السلامه. بس عبد الرحمن الثالث ما كانش ضعيف، وكان شاب طموح جدا، قدر يوحد الجند والعسكر بتوعه حواليه ويقضي على كل النزاعات الداخليه في الاندلس. وعشان يثبت حكمه ارسل لكل الامراء والملوك اللي في الاندلس وقتها، قال لهم كده بالراحه اللي هيقدم ولاءه الشرعي للحاكم هيكون من المقربين وهينول الرضا وهيفضل حاكم مدينته تحت رايه عبد الرحمن الثالث، اما اللي مش عاجبه الكلام ده فوالله هي الحرب. الرسالة دي كانت ليها مفعول السحر، وقدر يقضي على كل الثورات من غير تعب، اللهم الا واحد بس اللي وقف قصاده، الواحد ده كان اسمه ابن حفصون.
بس ابن حفصون كان ضيع نفسه بنفسه لما ارتد عن الاسلام واتفرقت الجيوش اللي كانت حواليه، ومات سنه 312 هجريه. الدنيا خربت مع عياله وما قدروش ان هم يقفوا قصاد عبد الرحمن الثالث اللي قدر انه يستولى على حصنهم ويسيطر على مدينه بشتر اللي كانت تحت حكمهم. وبعد 16 سنه وبعد ما الدنيا بقت زبادي خلاط مع عبد الرحمن الثالث، قال لك بس انا بعلن نفسي خليفه على دوله الاندلس. انا النهارده اسمي الخليفه الاموي عبد الرحمن الناصر لدين الله. واللي شجعه على ده ضعف الدوله العباسيه في مشرق الارض، وفي نفس الوقت ظهور الدوله الشيعيه العبيديه المسماه ظاهريا بالدوله الفاطميه في شمال افريقيا، وكانت عينيها على جنوب الاندلس. اما من ناحيه الصراعات الخارجيه، هو بقى كانت عينه في نص راسه من الاسبان، ودخل في حروب طويله عشان ينتقم من ملك ليون. الحروب دي استمرت من سنه 308 هجريه لسنه 327 هجريه. في الفتره دي انتصر في معارك كتير وقدر يستعيد مدن زي طليطله، بس في معركه اتهزم فيها قدام واحد اسمه روميرو الثاني. بس ما كانش في نتائج صعبه عن المعركه دي، اراضي المسلمين فضلت زي ما هي تحت حكم عبد الرحمن الثالث. ده غير انه قدر يصد كل الغارات الاسبانيه اللي كانت بتهاجم شمال الاندلس. وعلى صعيد التطور الداخلي بنى مدينه اسمها الزهراء كانت قريبه جدا من قرطبه، ووسع مسجد قرطبه الكبير والحق بيه مناره سميت بمناره الناصر. قرطبه في عهده كان فيها 500,000 ساكن، ده غير المكاتب اللي كانت مليانه بالاف الكتب. توفى عبد الرحمن الثالث بعد حكم 50 سنه للاندلس يوم 2 رمضان سنه 350. خلف بعده ابنه الحكم بن عبد الرحمن الملقب بالمستنصر بالله. تولى الخلافه سنه 350 هجريه بعد موت والده على طول. وعشان ابوه كان مسلمه الاندلس مستقره وهاديه، كان دوره بس مقتصر على انه يصد غزوات الاسبان. فهم اسلوب اداره الدوله من خلال متابعته لوالده. اهتم بالتعليم ووسع جامعه قرطبه اللي كانت بتدرس كل انواع المعرفه في الوقت ده. احنا بنتكلم عن وقت الاندلس فيه كانت مناره المعرفه في اوروبا، في حين ان الشعب الاوروبي بالكامل كان عايش في عصور سموها العصور الوسطى او عصور الظلام. اتوفى ابو الحكم بن عبد الرحمن المستنصر بالله سنه 366 هجريه. ولحد هنا خلصنا عصور القوة في عصر الخلافة الأموية. ننتقل بقى لعصر تاني اللي هو عصر سيطرة الوزراء أو الحقبة العمرية. والحاكم معانا هنا اسمه هشام ابن الحكم ابن عبد الرحمن. بس للأسف هشام تولى الحكم وهو عنده 10 سنين، فما قدرش يمشي على خطى ابوه وجده، وما تولاش الحكم بالسهل. بالعكس كان في خلافات ونزاعات وسيطره ومحاولات وصايع على هشام. والمشكله المره دي كان بين فريقين. الفريق الاول هو فريق العسكر اللي كان مرشح المغيره اخو الحكم وعم هشام، والفريق الثاني كان الوزير المصحفي ومحمد ابن ابو عامر، ورجال الحكم المدني اللي كانوا عايزين يفضلوا فارضين سيطرتهم على هشام ابن الحكم. واللي برز من الصراع ده وظهر في الصوره واحد اسمه محمد ابن ابو عامر. قتل المغيره علشان كان مرشح للخلافه وكانت كفته هتنجح. بعد كده انقلب عن اللي كانوا معاه في الفريق ومسك رئاسه الوزراء في الاندلس. الدنيا حلوت معاه، فالراجل ما سكتش، لقاها ماشيه، قام جاي جايب هشام وقام جاي حبسه وقال لك بس انا الحاكم، وجاب ابنه وعينه رئيس وزراء، وجاب اخوه وعينه وزير. وفي سنه 386 هجريه سمى نفسه الملك المنصور، وقدر انه يمشي على نفس الخطى الاستصلاحيه اللي مشي عليها خلفاء بني اميه في الاندلس. وكعاده اي حاكم قوي بيحكم الاندلس خد جيوشه وراح يصد غارات الاسبان. وسنه 387 هجريه دخل مدينه القيروان وفضل ماشي بجيوشه لحد اخر غزواته اللي قدر فيها انه يسيطر على مدينه برغش ومدينه قشتاله، وقدر كمان انه يسيطر على بعض اراضي مملكه ليون. وسنه 392 وهو راجع من قشتاله مات في الطريق، وتولى الحكم بعده ابنه المظفر. ونبتدي اخر مرحله من مراحل القوه في تاريخ الاندلس مع دوله المرابطين. المرابطين كانوا مجموعه قبائل من حمير، اشهرهم كانت قبائل لمتونه وجداله ولمطه. ومن لمتونه كان اشهرهم على الاطلاق امير المسلمين يوسف بن التشفين. القبائل دي دخلت المغرب مع موسى بن نصير ووصلوا لحد طنجه مع طارق بن زياد، ولحد طنجه قالوا بس احنا اخرنا هنا، ولموا بعضهم وسكنوا في الصحراء المغربيه. في سنه 448 هجريه حصل عندهم حاجه سموها بالتجديد الديني، خرج فيها اللي بيدعوا للجهاد في سبيل الله، وتسموا اصحاب الدعوه دي بالمرابطين. قدروا انهم يسيطروا على مناطق كبيره جدا من الجزائر للسنغال. وفي سنه 462 هجريه حكمهم بطلنا ابن تشفين. قدر عمنا يوسف انه يسيطر على المغرب الافريقي بالكامل، وبنى مدينه جديده خلاها عاصمه ليه سماها مراكش. ومراكش في اللغه الامازيغيه معناها ارض الله. وسيطر بعد كده على سبته وطنجة وحكم البلاد اللي في جنوب الأندلس. دولة المرابطين في عهده كانت أقوى دولة في المغرب الإسلامي في الوقت ده، وعشان كده استنجب بيه أهل الأندلس. وطبعا لازم نعرف السبب اللي خلى أهل الأندلس يستنجدوا بيوسف ابن تشفين. سنة 478 استولى ألفونسو السادس ملك قشتالة على طليطلة، وهدد ملوك الطوائف أشد التهديد والوعيد لو مش سلموا له. هنا كان لازم يستنجد أهل الأندلس بالمغرب، بس في منهم اللي خاف على حكمه، لكن في واحد اسمه المعتمد ابن عباس
عباد لما قالوا له بلاش تجيب ابن تشفين يحمي الاندلس، قال لهم ان راعي الجمال خير من راعي الخنازير، وكان قصده اني اكون اسير للمسلمين احسن من اني اكون تابع لالفونسو. ده غير طبعا الوفود الشعبيه اللي سبقت ابن عباد ليوسف ابن تشفين عشان تطلب منه انه ينجد الاندلس. وافق ابن تشفين انه يقدم المساعده لاهل الاندلس بس بشرط، وشرطه انه ياخد الجزيره الخضراء علشان تكون مركز لجيوشه. نزل الجزيره وحصنها وبعد كده اتحرك منها الاشبيليه. وقتها الفونسو كان محاصر سراكوستا، ولما عرف ان في جيش من المسلمين بيتحرك تجاهه فك الحصار واتجه بجيشه ناحيه جيش المسلمين. قابلهم في شمال شرق مدينه بطليوس عند منطقه اسمها سهل الزلاقه، وسنه 479 هجريه. وفي المعركه دي وقصاد المسلمين اتهزم الفونسو شر هزيمه وساب اراضي كبيره جدا وواسعه جدا للمسلمين. اقليم فالنسيا كان فاضي بالكامل، وده كان مكسب وانتصار عظيم للمسلمين وقتها. ده غير ان الانتصار ده انقذ الاسلام في الاندلس وثبت دوله المرابطين فيها كمان. وبعد المعركه ما خلصت واتاكد ابن تشفين ان الفونسو السادس مش راجع للاندلس على الاقل في الوقت ده، رجع تاني ابن تشفين للمغرب وساب مكانه حاميه مكونه من 3000 جندي. الحاميه دي كانت مهمتها انها تساعد القوات الاندلسيه في انها تتصدى للغارات الاسبانيه. وبعد رجوع ابن تشفين للمغرب رجعت ريما لعادتها القديمه، ورجعت القبائل الاندلسيه للنزاعات والخلافات مره تانيه. وكمان فضلوا يضايقوا الجنود المغاربه علشان يرجعوا تاني لابن تشفين ودوله المرابطين. ومن الناحيه الثانيه الاسبان جالهم المدد من اوروبا وبداوا يهجموا على المناطق الضعيفه في الاندلس. وقع تحت ايدهم فالنسيا ومارسيا ولوركا والماريا. الوضع اتكهرب في الاندلس، الخلافات زادت بين ملوك الطوائف، والاسبان شغالين على ودنه وبيشنوا هجوم اكتر من الاول على شمال الاندلس. هنا قرر المعتمد بن عباد انه يروح تاني لابن التشفين ويطلب منه المساعده في السيطره على النزاعات اللي دايره بين ملوك الطوائف في الاندلس. وافق الزعيم المغربي وعبر مره تانيه للاندلس سنه 481 هجريه، وقدر انه يسيطر على النزاعات اللي بين ملوك الطوائف ويستنفر المسلمين للجهاد. هاجم المسلمين حصن الليط اللي بناه الفونسو السادس بين لوركا ومارسيا بعد معركه الزلاقه، بس الصراعات ما تهداش والدنيا ولعت بين المعتصم حاكم الماريا والمعتمد حاكم اشبيليه. وبسبب الخلافات اللي حصلت دي الجيش اتفرق وما قدرش ابن تشفين انه يقتحم الحصن بالجنود اللي معاه. عمنا يوسف ابن تشفين زهق من شغل العيال اللي بيحصل ده وقال لك بلا وجع دماغ، ورجع للمغرب تاني سنه 482 هجريه. بس وهو راجع جت في دماغه فكره انه لازم يرجع تاني للاندلس ويعزل كل ملوك الطوائف اللي موجودين ويبقى هو الحاكم الفعلي للاندلس. رجع ابن تشفين للاندلس للمره الثالثه، بس المره دي ما كانش حد طلب منه انه يرجع. مشي بجيوشه لطليطله وفشل في اقتحامها لان ما حدش ساعده من امراء الاندلس. اتحرك بعد كده لغرناطه اللي كان اميرها اسمه عبد الله بن بلكين، حاصرها ودخلها. قدر انه يضم ملكه وطلع بعد كده على اشبيليه اللي كان حاكمها المعتمد بن عباد. المعتمد بن عباد اللي كان بيستنجد قبل كده بابن تشفين. في الوقت ده ابن تشفين ساب قياده الجيش لكتير من قواده اللي قدروا انهم يسيطروا على اراضي كتير من الاراضي الاندلسيه. ونرجع للمعتمد بن عباد اللي لقى نفسه لوحده قصاد جيش المرابطين. وخلونا نفتكر المقوله اللي قالها ابن عباد ان راعي الجمال خير من راعي الخنازير. يا سلام على الدنيا واللي بتعمله في الناس. المعتمد اللي راح ليوسف بن تشفين علشان ينقذه من الفونسو السادس النهارده بيروح لالفونسو السادس عشان ينجده من يوسف بن تشفين. بس تقريبا الفونسو كان منحوس وجيوشه خسرت تاني قدام جيوش ابن تشفين. دخل يوسف بن تشفين اشبيليه سنه 484 هجريه. خلونا نعرف ان اشبيليه في عصر ملوك الطوائف كانت اقوى طائفه فيهم، وبسقوطها في ايد المرابطين بقت الاندلس كلها تحت حكمهم، والوحيد اللي قدر يحتفظ بحكمه كان احمد بن هود حاكم سراكوستا. وابن تشفين ادرك بذكائه ان سراكوستا هي خط الدفاع الامامي الاول قصاد هجمات الشمال، فسابها له وما حاولش انه يضمها خالص. بالسيطره الكامله على الاندلس قدر ابن تشفين انه ينظم الامور الاداريه فيها وانه يضمها لدوله المرابطين في المغرب، وبقت عاصمتها مدينه مراكش اللي بناها ابن تشفين. مات البطل سنه 500 هجريه وهو سايب وراه اقوى دوله عرفها المغرب الاسلامي في الوقت ده. رحم الله الاسد يوسف بن تشفين. ورث الحكم بعده ابنه صاحب ال 35 سنه واللي مشي بدولته على نفس نظام حكم ابوه حتى في الاندلس، علي ابن يوسف ابن تشفين. حتى ان علي مشي على خطوات ابوه بالظبط حتى في انتصاره على الفونسو السادس في معركه اقيش سنه 501 هجريه، وبعد كده انتصر عليه تاني سنه 528 هجريه. بس المره دي الفونسو السادس اتقتل في المعركه دي. وفجاه تحصل الازمه، بس الازمه مش في الاندلس، الازمه هنا جت من الداخل من واحد اسمه محمد ابن طمارت واللي اتعرف عنه في التاريخ باسم مهدي الموحدين. بدأ دعايته ضد المرابطين وشوه سمعتهم واتهمهم بالكفر والزندقه. قدر انه ينجح في دعايته خصوصا انه اعتمد على قبائل البرانس اللي كانوا نفسهم ان هم يبنوا دوله زي الدوله اللي القبائل اللي متونه بنتها
اللي هي دولة المرابطين. مات علي بن يوسف بن تشفين سنة 533 هجرية. استلم الحكم بعد كده دولة الموحدين. وخلونا نعرفكم مين هم دولة الموحدين. اتسمت بالموحدين علشان اتبعوا مدرسة بتدعو لتوحيد الله سبحانه وتعالى. التوحيد ده توحيد قاطع لدرجة ان هم ما اعترفوش باسماء الله الحسنى، واعتبروها اسماء لصفات مادية، وان الله ليس كمثله شيء، فانكروا كل اسماء الحسنى اللي احنا نعرفها النهارده. بعد ما مات محمد بن طمرط قدر خليفته عبد المؤمن الكومي انه يسيطر على حكم المغرب. دخل مراكش وقضى على دولة المرابطين واتجه بجيوش الاندلس وقدر انه يصد هجمات القشطاليين. مات عبد المؤمن سنة 558 هجرية. مسك الحكم بعده ابن يوسف اللي اقام المشروعات في اشبيلية، زي الامطار على نهر الوادي الكبير وزي جامع اشبيلية، وخلى اشبيلية هي مركز الحكم في الاندلس ومركز الولاة من دولة الموحدين. وفي سنة 591 هجرية وقعت موقعة الارك، والارك ده كان حصن ما بين قشتالة والاندلس. الفونسو الثامن ملك قشتالة جمع جيوش من حلفائه في اوروبا وقرر انه يهاجم الاندلس والمسلمين. قابل المسلمين بقيادة ابو يوسف يعقوب المنصور واتهزم منهم شر هزيمة، لدرجة ان المسلمين في الحرب دي قدروا يقتلوا من جيوشه 30,000 مقاتل واقتحموا حصن الارك وسيطروا عليه. بعد المعركة دي دخل ملوك قشتالة في معاهدة صلح مع المسلمين، ده غير ان الاوضاع استقرت في المغرب بالنسبة لدولة الموحدين. وبكده انتهت عصور القوة في تاريخ الاندلس. وهنبتدي بعهد الولاة. تولى عبد العزيز بن موسى بن نصير بعد والده، بس للأسف تعرض لحادث اغتيال، وده كان بداية عصر سياسي غير مستقر في الأندلس. وكان أبرز سمات العصر ده التناقضات القبلية بين العرب والعرب وبين العرب والبربر، واللي يدل على التدهور ده في تاريخ الأندلس كانت الفترة ما بين سنة 95 لسنة 138 هجرية. اتولى حكم الأندلس في الفترة دي 22 حاكم. تتابع الولاة على الأندلس بعد اغتيال عبد العزيز بن نصير. اتولى أيوب اللخمي لمدة 6 شهور، وبعد كده جه عبد الرحمن الثقفي اللي نقل العاصمة من إشبيلية لقرطبة. وفضل عبد الرحمن الثقفي انه يقمع في الثورات اللي كانت بين العرب والبربر، بس فشل انه يقضي عليها تماما. وجه بعده السمح بن مالك اللي حاول انه يحل الازمات دي، ولكنه استشهد سنة 102 هجرية. وتولى بعده عنبسة بن سحيم، وبرضه حاول انه يقضي على الثورات والنزاعات دي، ولكنه اتقتل وهو راجع من غزوة سنة 107 هجرية. وبعد موته زادت النزاعات القبلية واتمرد البربر واتفكك الجيش، وما انتهتش الحالة دي غير لما تولى عبد الرحمن الغفقي الحكم. بعد وفاة عبد الرحمن الثاني رجعت الثورات تضرب الاندلس تاني، واستقل الثوار بحكم المناطق اللي هم موجودين فيها. تقلص نفوذ بني أمية وفضل حكمهم على قرطبة وضواحيها. وبقت الفترة دي انتكاسة للإنجازات اللي حققها أمراء بني أمية الأوائل. وكالعادة عدم تجانس عناصر الشعب الأندلسي هو كان سبب الثورات والنزاعات اللي موجودة في الأندلس، وكان سبب إنه يقسم الأندلس لدويلات صغيرة. أهم الدويلات دي كانوا دويلة بني حجاج في إشبيلية، ودول كانوا من قبيلة بني لخم اليمنية. أما البربر فخلعوا نفسهم من حكم بني أمية واستقلوا بالولايات الغربية، وكانت اهم مدنهم مدينه جيان. اما اهل الاندلس نفسهم استقلوا بعده مدن وامتلكوا جنوب الاندلس. اما اقواهم كان ابن حفصون. ابن حفصون قدر بنفوذه وسيطرته انه يقرب من قرطبه، لكن ارتداد ابن حفصون عن الاسلام قلب الدنيا عليه. المسلمين سابوه والمسيحيين رفضوا يوقعوا اي تعهدات او صلح معاه. وننتقل بعد كده للضعف في عهد الدوله العامريه. عبد الملك المظفر حكم بعد موت ابوه، بس ما كانش مؤهل انه يسيطر على العقبات اللي واجهته، ورغم كده دخل في 7 حروب مع الاسبان. قدر يسيطر على حصن مقصر وعلى مناطق في برشلونه وجلايقيه وبين بولنا لحد ما وصل منطقه قشليه، وانتصر هناك في معركه اتسمت بمعركه النصر، وبسببها اتسمى الملك المظفر. وتوفى وهو في طريقه لواحده من غزواته سنه 399 هجريه. ونيجي للي حكم بعده عبد الرحمن بن المنصور. عبد الرحمن بن المنصور كان مستهتر ومحب للملذات، حب انه يسيطر على اللي بقى للامويين من رسوم الخلافه، فطلب من هشام اللي كان جده حبسه انه يكتب له بولايه العهد. مرسوم ولايه العهد ده زعل القبائل المضريه. القبائل المضريه ما حبتش ان الحكم ينتقل للقحطانيين، ولا حبوا ان الخلافه تخرج من قريش، فرجعت العصبيه بين العرب من جديد، واتحد المضريين مع الامويين اللي انتهزوا فرصة غياب عبد الرحمن ابن المنصور في شمال الأندلس، وعينوا واحد من أحفاد الناصر حاكم للأندلس. الواحد ده كان محمد ابن هشام ابن عبد الجبار، ولقبوه بالمهدي بالله. ولما الأخبار وصلت لعبد الرحمن قرر إنه يرجع بسرعة لقرطبة، وكان كل ما يقرب من قرطبة جزء من جيشه بيسيبه، لحد ما بقى في عدد قليل جدا من صحابه. وفي الطريق اعترضوا بعض خصومه وقتلوه، وبكده انتهت عهد الدولة العامرية. بعدها مرت الدولة الأموية بأحداث دموية بين أفراد الأسرة الحاكمة، لدرجة إن اللي تولى حكم الأندلس في الفترة دي من الدولة الأموية أكتر من عدد اللي تولوها في 3 قرون. وصل الأمر للخيبة، كل فريق كان بيستنجد بأعداء الأندلس علشان يثبتوه في الحكم،
وطبعا ده ما كانش ببلاش، وكان على حساب رقعة الأراضي الإسلامية في الأندلس. في كل مرة كان بيدخل الأسبان علشان ينجدوا حاكم من الحكام كانوا بياخدوا قطعة أرض أو حصن نظير خدماتهم. وبعد كل الأحداث دي كانت لازم تسقط دولة الخلافة الأموية في الأندلس، وحصل ده بموت آخر الخلفاء الأمويين المعتمد بالله سنة 422 هجرية، اللي بموته أعلن وزير محمد بن جهور انتهاء الخلافة الأموية لعدم وجود من يستحقها، وإن اللي هيحكم الأندلس جماعة من الوزراء في شكل شبه جمهوري. ولما انتهت الفترة دي استقل كل أمير بمدينته وأعلن نفسه ملك عليها. وهنا دخلت الأندلس في مرحلة جديدة من الضعف اتسمت بمرحلة ملوك الطوائف. ابتدت مرحلة ملوك الطوائف سنة 422 هجرية وانتهت سنة 897 هجرية. وأبرز الطوائف اللي حكمت وكل واحدة منهم كانت في مدينة: بنو عباد في مدينة إشبيلية، بنو حمود الأدارسة في ملقة والجزيرة، بنو هود في سراكوستا، بنو زنون في طليطلة، ودول كانوا أقوى ملوك المرحلة. كان من دول منهم الكويسين بس أكثرهم كانوا الطغاة، وعاش في بلادهم الكثير من العلماء والأدباء اللي بتفخر بيهم الأندلس زي عباس بن فرناس. ألفونسو السادس كان واحد تحت إمارته ليون وقشتالة واستوريا، وشاف انه لازم يستغل الوضع الفوضوي اللي موجود في الاندلس، خاصه الخيبانين اللي كانوا اسمهم ملوك الطوائف كانوا بيتقربوا له بالهدايا والعطايا. فكان الفونسو بيجمع هداياهم ويشتري بيهم جيش علشان يقدر يواجههم بيه. بعد كده كان بيسيطر على الحصون واحد ورا الثاني لحد ما قدر انه يسيطر على طليطلة سنه 478 هجريه، وفضل ماشي لحد ما حط حامية مكونة من 12,000 جندي في حصن الليط اللي كان موجود في وسط الأندلس. ومن الحصن ده جنوده كانت بتخرج وتنهب كل المدن اللي كانت مجاورة ليهم في الأندلس. الوحيد اللي وقف في وجه ألفونسو السادس كان المتوكل بن الأفطس حاكم بطليوس، واللي رفض إنه يدفع له الجزية. ملوك الطوائف كانوا بيدفعوا لألفونسو الجزية. الوضع بقى صعب وملوك الطوائف كانوا رافضين انهم يتحدوا، فاتجه نظرهم لدولة المرابطين في المغرب، وشاف ابن عباد انه من الافضل انه يستعين بيوسف بن تشفين. ونبص بصة على وضع ابن عباد. ابن عباد كان زيه زي كل ملوك الطوائف، بيدفع الجزية لألفونسو وذليل وضعيف قدامه. وجه في يوم ألفونسو طلب من ابن عباد ان مراته تولد في جامع قرطبة، لان واحد من القساوسة اشار عليه بكده، حاجة كده في منتهى الذل. ابن عباد ما استحملش فصلب حامل الرسالة وقتله، وقتل الفرسان اللي كانوا معاه. لما وصل اللي حصل لألفونسو اقسم انه لازم يغزو اشبيلية، ونزل بجيوشه على الجانب المقابل من الوادي الكبير اللي كان قصاد قصر ابن عباد، وده كان السبب اللي خلى ابن عباد يستعين بيوسف بن تشفين وينتقل للضعف في عصر دولة المرابطين. والحاكم هنا كان تشفين ابن علي، كان لسه شاب صغير وقليل الخبره في التصرف في المواقف الصعبه، ده غير ابن طمرت اللي كان بيستعمل اساليب صعبه وغير شريفه في التعامل مع المرابطين. اضطر المرابطين ان هم واجهوا قوتهم لمحاربه الموحدين في المغرب، وبكده حرموا الاندلس من جهودهم في الحفاظ على حكمها. وفي وسط ده كله قام بعض حكام الاندلس بالثوره على حكم المرابطين، وبعد موت تشفين اتولى ابنه اسحاق الحكم اللي كان لسه عيل صغير. وهنا قدر عبد المؤمن انه يقضي على دوله المرابطين ويبقى اول حاكم من دوله الموحدين. ده غير الاسبان اللي كانوا مستنيين اي فرصه عشان يدخلوا في حروب مع الاندلس ويسرقوا اراضي منها. في سنه 609 هجريه اعلن الاسبان عن حمله موسعه ضد المسلمين في الاندلس، جالهم متطوعين من المانيا وفرنسا وانجلترا وايطاليا. قابلهم النصر بن المنصور اللي كان معاه 500,000 مقاتل زي بعض الروايات ما كانت بتقول، لكن المشكله المره دي ما كانتش في العدد، المشكله كانت في الناصر نفسه اللي كان ضعيف في القياده. والمعركه دي كانت نهايه دوله الموحدين في الاندلس، وقعت المدن مدينه ورا مدينه في ايد الاسبان، وكثرت الثورات ضد حكم الموحدين لحد ما استقل ابن هود حاكم سراكوستا بحكم اللي باقي في الاندلس. ولما مات ابن هود انتقل الحكم لبني نصر سنه 622 هجريه، ودول كانوا موجودين في غرناطه. ونيجي لاخر حبات العقد المفروض في تاريخ الاندلس. مملكه غرناطه كانت اخر مكان تحت حكم المسلمين في الاندلس، وقعت اغلب المدن الكبرى في ايد الاسبان. منشئ بني الاحمر كان اصله عربي من بني نصر الدين اللي نسبهم يرجع للخزرج في المدينه، الشيخ محمد ابن يوسف اللي كان كل همه انه يفضل محافظ على مدينه غرناطه. وكان دايما ابناء الاحمر بيطلبوا المساعده من بني مارين اللي كانوا بيحكموا المغرب وقتها. وبعد ما مات محمد الخامس حكم غرناطه عدد من ملوك بني الاحمر، بس ما كانوش على نفس قوه اللي قبليهم. وفي الوقت اللي بدا الضعف فيه يضرب غرناطه، الاسبان كانوا بيستجمعوا قوتهم الضربه علشان يضربوا ضربتهم الاخيره للاسلام. اتجوز فرناند ملك اروان من ايزابيلا ملكه قشتالة، والاثنين اتحدوا بجيشهم ضد غرناطه. 897 هجريه قرر فرديناند انه يقضي على التواجد الاسلامي في الاندلس. خرج بجيش مكون من 50,000 جندي وحاصر بيه غرناطه، وما كانش قصاد ابو عبد الله حاكم غرناطه غير انه يدخل في مفاوضات مع فرديناند. وفي المفاوضات دي قرر ابو عبد الله انه يسلم اخر مدينه تحت حكم المسلمين في الاندلس. كانت شروط التسليم
67 شرط، منها تأمين المسلمين على أنفسهم وأموالهم وأملاكهم، وإبقاء الناس في مكانهم في بيوتهم، وإقامة شريعتهم على ما كانت عليه، وألا يقهر أحد على ترك دينه، وأن يسير المسلم في بلاد النصارى آمنا على ماله ونفسه، وأن يطلق سراح أسرى المسلمين، ويكون ليهم الحق أنهم يخرجوا لأفريقيا بأموالهم وأولادهم وقت ما يحبوا. طبعا الشروط دي بعد كده بقت بلح، كلها راحت في ميه البطيخ. المهم ان المسلمين وافقوا لان ما كانش قدامهم اي خيار تاني. سلم ابو عبد الله مفاتيح المدينه لايزابيلا وفرديناند في مشهد لحد النهارده بيحتفلوا بيه. بكى ابو عبد الله على ضياع ملكه، وقتها امه قالت اشهر جمله بنرددها لحد النهارده: ابكي مثل النساء على ملك لم تحفظه مثل الرجال. دي كانت نهايه حكم المسلمين للاندلس، بس الشعب المسلم كان لسه موجود. اول ما اتسلمت المدينه بدأ الأسبان ينكروا وعودهم، كل حاجة بقت في مية البطيخ. في الأول كده خيروا المسلمين يا إما تبقوا مسيحيين يا إما تسيبوا البلد. سنة 907 هجرية صدر مرسوم ملكي بمنع وجود المسلمين في غرناطة، ممنوع التواصل بين المسلمين وبعضهم، ولو ده حصل عقابه القتل ومصادرة أملاكهم. سنة 908 هجرية صدر مرسوم يجبر كل مسلم عنده 14 سنة لو ذكر و12 سنة لو أنثى إنه يغادر غرناطة، ومش مسموح إن هم يتصرفوا في أموالهم ويسيبوا غرناطة من غير ما يكون معاهم أي فلوس. والمصيبة إن ما يهاجروش لشمال أفريقيا علشان دي بلاد مسلمين. وفي سنة 920 هجرية أمر البابا في روما بإجبار المسلمين على اعتناق المسيحية الكاثوليكية، واللي هيرفض يا إما يسيب البلاد أو يفضل عبد مدى الحياة. وأصدر قرار تاني إنه يحول كل المساجد اللي موجودة لكنايس، وبالرغم من إن في مسلمين كتير اعتنقوا المسيحية ولكنهم ما سلموش من التعذيب. وفي سنة 1007 هجرية صدر أمر بتحويل الشيوخ والشباب اللي اتحولوا للمسيحية لعبيد، ومصادرة أموالهم وبيعهم خارج الأندلس، وخدوا عيالهم وحطوهم في معاهد تربيهم على المسيحية. وفي سنة 1018 هجرية صدر منشور ملكي بنفي كل المتحولين للمسيحية إلى بلاد البربر. اتقدر عدد المنفيين بسبب المنشور ده لأكتر من 1,000,000 شخص. الأسبان ما توصوش بصراحة، كانوا مجهزين تهم غريبة لباقي المسلمين اللي كانوا موجودين، والعقاب كان واحد: حرق أو جلد أو تشهير أو مصادرة أملاك. ومحاكم التفتيش كانت شغالة على ودنه، والتهم لما تسمعها تموت على روحك من الضحك. مثلا بيتعاقب واحد علشان استحمى، أو كفن واحد في هدوم جديده، او صلى على النبي، او عنده مصحف، او صام رمضان، او معاه ورق مكتوب بالعربي، او رفض ياكل لحم خنزير، او رفض يشرب خمره. فضل الاسبان ورا المسلمين لحد ما بقى عددهم لا يذكر. الاسبان قاموا بابشع طرق التعذيب والقتل ضد المسلمين، ولدرجه ان هم لحد دلوقتي رافضين يعتذروا للمسلمين عن اللي عملوه، مع انهم اعتذروا اليهود اللي كانوا عايشين في وسط المسلمين عادي، ولما طردهم الاسبان راحوا برضو عاشوا في وسط المسلمين في الدولة العثمانية. ودي كانت الحلقة الأخيرة في تاريخ الأندلس، أتمنى إنها تعجبكم. ما تنساش تعمل شير ولايك وسبسكرايب للقناة عشان توصلك الفيديوهات الجديدة وتشوف الفيديوهات القديمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.